اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بتمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. نبداو على بركة الله، بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صراحة عرفتوا باش نحط فيديو راه ما نقولش لكم شنو وقع ليا. صافي قرب اليوتيوب يقول لي واش حنا اختي ردنا لك القناة باش تبقى، خاصك تنوضي تحطي فيها فيديو. والله البنات الا مع الاحداث الاخيرة اللي وقعوا صراحة ما بقيتش كنقدر نوض نصور هكا فيديو. راكم كتعرفوا اليوتيوب، عرفتوا بحال شي حاجة خاصك تكوني عندك كي تنقولوا motivation، تكوني motivée، تكون شي حد اللي كي هكا كيشجعك وكيدير. صراحة كانت في الاول كانت عندي واحد صاحبتي كانت هي عندها قناة، كنا هكا باش طلعنا قنواتنا في المرة الاولانية باننا انا كنحمسها وهي كتحمسني، وكنقول لها نوضي صوري، كتكون هي ما فيهاش، كنكون des fois انا ما فيهاش. هو الدور ديال كل وحده فينا، ولكن ماشي مشكل. الحياة تستمر. صراحة الا ما كنتيش عندك الكانه كي تنقولوا ما غتنوضيش وتصوري والله. surtout هادشي اللي واقع في فلسطين، وكنشوفي في الانستغرام، انا والله العظيم كنشوف التليفون كتجيني البكيه كنحطو كنوض صافي. شي مرات كنقول علاش ما صورتش، كندير زعما شي حوايج هكا كنقول زعما نبارطاجيو مع البنات شي حاجة هكا بسيطة، ولكن الكانه كيف قلت لكم هي اساس انه تنوضي وديري شي حاجة. ايوا هادشي اللي كاين، قبلوا عليا. عرفتوا راه حتى في هذا الروتين ديال هذا النهار والله ما كنت بغيت نصور هنا، كنت عادي رديت الغديوه ديالي كطيب، صافي صوبت هذاك السلاوي، جيت بغيت نحطو وانا نقول بلاتي علاش ما نصورش مع البنات هذا النهار. وقلت توكلت على الله وبسم الله، وها انا كنبارطاجي معكم النهار ديالي. عرفتوا ما شاء الله اللي دايرة بحال شي فرفاره كدور، ويا ربي ويا ربي واش تجيبيها لاصقه ولا ما تجيبيهاش. الغدا الدراري سيروا اجي المدرسة كتدي واحد الوقت كبير بزاف، وانا وليت كنعجن هاد الايام كاع هاد الشيء باش دخلوا تقريبا الدراري المدرسة، وليت كنعجن وليت كنحاول نحيد على داك الخبز ديال الزنقة. الحمد لله ولله الحمد. des fois اللي ما كنعجنش، مرات هكا كنكون عيانه، شي مرات كنكون مبرزطه صافي تضغط سميتو ما فقتش بكري، كنكون شي مرات سهرت مع بنتي صغيرة، شي حاجة بحال هكا اللي كتخليني شي ظروف ولا كنكون عيانه، داكشي علاش ما كنعجنش. وكتدي ليا واحد الوقت كبير بزاف، كتكرفس ليا البوطه، كتكرفس ليا الكوزينة، كنولي خصني ندرك الغدا باش لانه كيجي ولدي مع 11 ونص، هو مع الجوج، الاخرين كيكونوا خارجين مع الجوج، فهمتوا؟ يعني كنكون صافي تنولي مني من هنا مني من هنا، ما كنعرف اشنو نسبق ولا اشنو نوخر. الله يعيننا ويعاوننا يا ربي على وليداتنا. ايوا صافي هنا كندير دائما خبز ديال المقله، كيجيني هوايا تيجيني زوين، تيجيني رطب، وحتى ولادي كياكلوه بزاف. الخبز ديال الطاجين ديال الاخر ديال الفران كيجيني شوية كيشد الوقت، هو كيجي سهل كيجي حسن. كيف ما شفتوا كندير هكا القصريه حدايا في الطبلة، وكنبدا كنقرص وكنحط فوق ال potager، لانه عندي هذاك l'espace صغير غير من جهة البوطه لجهة هاد البلاصة هاد اللي كتشوفوا فيها هاد ال rose اللي حاطه فيها المعالق وداكشي صافي، عليها هي كاينه الشبكات الماعن وصافي. صافي هنا درت اليوم غير بعض ديال الخبيزات لانه كانت عندي وحده اخرى، وراهم كافيين نتغداو بهم وغنتعشاو بهم ان شاء الله وغنفطروا بهم لا غد ليه وصافي. هو المشكلة ديالو هو انه كيف قلت لكم كيكرفس ليا البوطه، ما كنغسلهاش مع الصباح، كنولي خصني ما نغسلها حتى من مورا ما كنطيب الغدا، من مورا ما كندير فيها كلشي، عاد كنوض كنغسلها. وديال الفران كيف قلت لكم هو زوين، ولكن انا ما تياكلوش ليا ولادي. انا ما بارطاجيتش معكم الغدا لانه جا محمد، كان خصني نغدي هو الاولاني، مشى للمدرسة. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الخبز. وجات سلمى وادم عاد حطيت ليهم الغدا. شوفوا هنا كنقول لكم كيفاش كتولي لي حالته بزاف بزاف صراحة، لانه déjà كيكون فيها داكشي ديال اتاي وعاد كتكون هي صافي تنولي كنغسلها بالعقل، ماشي بحال في الصباح بكري كتكون شوية الوقت مزيانه. هنا صافي كتولي مضغوطه الظهر، صافي هنا راه الدواء عليا الظهر. هاد الوقيته فاش كنشارك معكم بنتي صافي بغات جاها النعاس، بغات ترضع، بغات تنعس. الله يعيننا ويعاوننا. وضروري كندوز على كل شيء وحتى الارض خصني نسيقها. المهم الخبز ديال سميتو مع كنديرو غير بالقمح، كيكونوا فيه دوك الفرات الحمرين. ايوا هادشي اللي كاين البنات، هادشي علاش ما كنبارطاجيش معكم دابا. هادشي اللي بارطاجيت معكم اليوم راه نفسو درتو البارح، درتو البارح، ان شاء الله غنعاود نديرو غدا وبعد غدا. هادشي اللي كاين، يعني ما كايناش شي حاجة spéciale باش زعما نقول زعما غنبارطاجيها وصافي. الا تقولوا زعما غبرت ما عرفت فين غابره، هادشي اللي هو اللي مغبرني. ايوا صافي هنا غادي ندوز على كلشي. هنا الخل انا راه ما كنحملش الخل نهائيا، ما كنحملوش، ما عرفتش ريحته علاش ما كتعجبنيش نهائيا. وهذا فاش كنمشي عند ماما كتكون دايراه وكان كنسيق به وكنغسل به ال potager، كنمسح به هكا الفريغو الثلاجة، وصراحة كيخلي واحد اللمعة زوينة. وانا مؤخرا وليت كنديرو حاشاكم الطارو ديال الزبل، صراحة تينقيه. تيرد فيه واحد الريحه. هو بطبيعة الحال جابر هو اللي كينقي، غير هو انا جاني احسن. المهم كيبقى كندير بطبيعة الحال مع اوني ومع جابر كندير معاهم حتى الخل، وليت مدخلاه هكا باش هكا نتفادى الدبان، لانه اعزكم الله la poubelle ديالي عندي وليدات صغار، بنيه باقي كدير couche، واخا كنلويها في ميكا، ولكن ضروري كتبغي تكون الريحة مجهده ديال la poubelle نقية مجهده اكثر من باش ما تعطيش هكا ريحه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا غادي ندوز نجمع هكا الصالون. هاد الصالون هذا تيترون وتيعاود يتجمع، تيترون تيعاود يتجمع حتى هو حالو. هنا ما عنديش الغبرة فيه. داك المرة فاش كان جات العجاجه كنت هزيت هاد الطلامط عرفتو ستهم، والله الا دخلت لهم الغبرة، واخا مسدودين الشراجم. داك العجاجه اللي جات الشراجم ما غسلتهمش، غير مسحتهم من على من الداخل من عندي انا، اما من على برا لا خليتهم كيف ما هكاك، لانه فاش جات الشتا وكنت سمعت انه غادي تعاود تجي الشتا، وبان ليا ما جات الشتا غادي نقعد شي نهار في وسط السيمانة وغادي نحاول انني نغسلهم، لانهم بقاو هكاك مكرفسين. علاش قلت زعما بلا ما نغسلهم باقي بعاود يجي واحد العجاجه اخرى، قلت خليهم هما الوحيدين اللي ما زدتش عليهم. اما ما شاء الله فاش كانت جات هذيك العجاجه وكانت تلاقات لي مع واحد المرضى، كنت بحال كلينا شي جانا شي تسمم، اي والله يجعلها مغفرة للذنوب. وصافي النهار اللي غنسيق الدروج راه عرفتو لقيت الغيس ماشي التراب ولا سميتو. وحتى هنا كيف قلت لكم واخا كانوا مسدودين الشراجم، عرفتو فاش كنهز الطلامط وكنسوسهم كتبان لي هكا كنحس بالغبره كاينه. مسحت كلشي درت كلشي. المهم هذه غير جميعه ديال كل نهار. هنا ولادي كيلعبوا فيه، كنحاول نخليهم، كيجي عندي حتى شي واحد كيلعبوا هنايا، كيجيبوا الكره كيقعدوا كيقراو، كيجيبوا هكا des fois المكعبات وكيبداو كيلعبوا. ايوا هادشي اللي كاين، الله يحفظهم ليا ويحفظ لكم حتى نتوما وليداتكم. صراحة هذا المضرب ما كنسخاش بها، كيبقى كل حاجة مقاده وكل حاجة بليصه ديالها. الا نط وغوت وخرجت عينيا راه كتبقى الدار مجموعة، الا ميكت ودرت عين شافت وعين ما شافتش راه تيلعبوا، وهكا حتى هما كيلعبوا، انايا كنرتاح منهم هكا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى استمتعتوا معايا بهذا la vidéo، ما تنساونيش ب les likes ديالكم بالتعاليق ديالكم، وتابوناو معايا ما كنتوش ابونيين، وفعلوا الجرس هكا باش توصلوا بالجديد ديال الفيديوهات ديالي. انا كيطلعوا ليا بانه الناس اللي كيتفرجوا فيا تقريبا 90% منهم ما مابونياش عندي. كنتمنى انكم تابوناو عندي وهكا تنضموا العائلة ديالي. خليت لكم مقتطفات la vidéo ديال اللي كان اخر فيديو حطيت. ايوا صافي خليت لكم راحة البال. الفيديو الجاي ان شاء الله مع روتينات اخرى. بسلامه.